الله ما شاء الله تبارك الله، العلا وأهلها الكرام الغاليين على قلبي، لأنني أحب العلا وأهلها ودائم أزورها، ولي فيها حبايب أحبهم كثيرا، والجو فيها لطيف جدا، وبسم الله ما شاء الله تبارك الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك لنا في الأهل والأولاد والأحفاد يا رب العالمين، وربي اجعلهم